ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا فيديو جديد، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. قبل ما نبداو يلا نصليو على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد العرض اللي غزال صراحة، عرض محدود. شقق اللي كانوا ب 14 مليون والان ب 9 المليون و 3000 درهم فقط. ايه، جوج غرف وصالون وحمام ومطبخ. انا غادي نوريكم الشقة النموذجيه ديالهم كيفاش عامله، وايضا نعطيكم ال localisation بالضبط اللي غتديكم حتى المشروع باش الناس تشوف ال projet فين كاين بالضبط. وقبل ما نبداو خوتي العزاز، اللي مازال ما اشترك في القناة ينزل دابا يشترك ويفعل الجرس باش دائما يتوصل بالجديد، وكذلك ما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم وال partage مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائدة وباش الناس اللي مهتمة بالعقار توصل بالقناة. كنشارك معكم دائما جديد العروض والتخفيضات والهميزات اللي كاينين، سواء في السكن الاقتصادي وكذلك تخفيضات في السكن المتوسط وايضا السكن العالي الجودة. القناة ان شاء الله غادي تلقاو فيها جميع المدن المغربية، وانتم كتبوا لي في التعاليق المدينة اللي بغيتوني نجيب لكم فيها تخفيضات وعروض اللي كاينين ان شاء الله يا رب. المشروع ديال اليوم اللي هو ديال فضاءات السعادة، المشروع ديال ديار المنصورت. كيف ما ذكرت معكم الشقق اللي كانوا ب 14 مليون الان ب 9 ديال المليون و 3000 درهم فقط، عرض محدود، ناقصين فيهم تقريبا 5 ديال المليون. هاد الشقق هادو بدون تسبيق وجاهزة للتسليم، يعني تجي تشوف الشقة ديالك الا عجباتك والله يسخر الامور. هاد الشقق هادو اللي كيتواجدوا في مدينة مراكش، بزاف ديال الناس نظرا للطلب ديالكم طلبتوا مني نجيب لكم شقق في مراكش، وايضا كطلبوا مني في التعاليق انني نجيب لكم شقق اللي بثمن جد مناسب. بالنسبة للناس الله يحسن العوان اللي قهرهم الكرا، وكذلك الناس اللي جمع شي حاجة ديال الفلوس وكتبغي تاخذ الدويريه ديالها بلا ريبه بلا حتى شي حاجة، صراحة الثمن اللي جد مناسب. تواصلت مع اصحاب المشروع، الشقق اللي باقين كاينين، غادي نخلي لكم ايضا الرقم ديالهم هنايا باش تواصلوا معاهم. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عملت لكم جولة في الاشطر الاولى ديالهم. ال projet راه قريب لجميع المرافق اللي غتحتاجوا في حياتكم اليومية، قريب لكم مسجد، مدرسه، محلات تجارية، جميع المرافق. غادي نوريكم من Google Maps باش تشوفوا كاع المرافق اللي كاينه حدا ال projet. ال projet جا بالضبط بعيد على مراكش، بعيد على وسط مراكش ب7 كيلومتر. العمارات كيكون فيهم من R+2 حتى R+3، كاين R+4 وكذلك كاين R+5. يعني نتوما غادي تواصلوا مع اصحاب المشروع وتشوفوا الشقق اللي بقاو عندهم في اين عمارة جاو بالضبط وشنو هما اللي باقين عندهم. ايضا كاين فيهم مصعد وشقه كيكون فيها صالون كيف ما قلت لكم، وجوج غرف وحمام ومطبخ. ايضا كيكون en face مع الصالون كيكون séjour. انا غادي نشارك معكم الشقة النموذجيه باش تشوفوها. كاين مساحات خضراء، كاين ملاعب القرب، كاين حمام، حضانة، كيف ما ذكرت معكم المرافق كلها متوفرة. هذا المشروع هذا ديال ديار تمنصورت اللي مشروع كبير تبارك الله. الناس déjà خداو عندهم، الناس راه ساكنين فيه. المساحة ديالهم اللي كتبدا من 50 متر مربع. كيف ما كتشوفوا معايا هنا وريتكم من le site ديالهم باش تاكدوا بالثمن اللي قلت لكم. كانوا ب 14 مليون الان ب 9 مليون عفوا و 3000 درهم. انا كنحاول دائما في قناتي ديما ما نبخلش عليكم باي تخفيض او لا اي عرض شفتو، سواء ديال السكن الاقتصادي كيف ما ذكرت لكم او المتوسط. ديما كيكونوا تخفيضات، خصوصا في هذا الاخر ديال السنة ديال 2022 غيكونوا بزاف ديال المشاريع. غير ما تنساوش تابوناو في القناة وتفعلوا الجرس باش ديما يطلع لكم الجديد. ديما كنحاول ما نبخلش عليكم بالتخفيضات والهميزات اللي كاينين. هنا كيف ما كتشوفوا معايا الشقة النموذجيه كيفاش عامله. مع الدخلة كاين الصالون اللي هو هذا على هذا الشكل هذا. كاينين فصلات اخرى اللي فيهم séjour. هاد الفصاله هذه فيها غير واحد ال séjour اللي صغيور كيف ما كتشوفوا الاطلاله. المساحة اللي كيف ما ذكرت معكم في الاول اللي كتبدا من 50 متر مربع، مساحة اللي صراحة مناسبة مع الثمن اللي هو 9 المليون و 3000 درهم. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الحمام اللي كيجي كبير تبارك الله، فيه الدوش. وهنايا كاينين الغرف، جوج غرف والكوزينه هما هادو. ايضا كيكون l'interphone في الدار. هنا غادي نشوفوا الكوزينة كيف ما كتشوفوا معايا اللي الشكل ديالها كيجي هكا. كتجي مجلجه بهاد الجليج حتى للنص. نتوما طبعا ملي غادي تاخذوا الشقة ديالكم غادي تزيدوا فيها بزاف ديال الاصلاحات، تبدلوا البلاكارات اللي كاينين، تعملوا بلاكارات من الفوق ومن التحت. هنا كيف ما كتشوفوا معايا هذه الغرفة الاولى الشكل ديالها كيفاش عامل. كيف ما قلت لكم الاصلاحات كيلعبوا دور كبير في الشقة، كتبان غزاله. كيف ما شفتوا التصاور اللي دوزت معكم في الاول، هذوك الشقة النموذجيه ديالهم اللي مفرشه، هذاك الفراش اللي شفتو في الاول. هذه الغرفة الثانية الشكل ديالها كيفاش كتجي. وصافي هذه هي جولة في الشقة النموذجيه ديالهم اللي ماشي مفرشه. هنا كيف ما كتشوفوا معايا غادي نوريكم localisation من Google Maps. بالضبط كاين في مراكش، بعيد على وسط مراكش ب7 كيلومتر تقريبا كيف ما ذكرت معكم في الاول. المشروع كاين في تامنصورت كيف كتشوفوا. غادي نقربوا اكثر نشوفوا المشروع والمرافق اللي كاينه. قريب l'autoroute، ما بعيدش بزاف. هنا كيف ما كتشوفوا معايا كاين جميع المرافق اللي غتحتاجوا في حياتكم اليومية. كاين مدرسه، كاين مساحات خضراء في وسط الاقامات. جاو بالضبط في حي السعادة كيف كتشوفوا، هو هذا حي السعادة. المشروع راه كبير كيف ما كتشوفوا معايا. كيف ما كتشوفوا كاين مقهى، كاين صالون الحلاقة، كل شيء متوفر حدا المشروع. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو lycée تالمنصورت. ال projet جا حدا lycée ديال تالمنصورت. الا جيتو من l'autoroute كيف ما كتشوفوا كتفوتوا تالمنصورت، ال rond-point الاول كاينه المدينة القديمة en face معاها lotissement رياض الزيتون، station Shell. كدوروا في هاد l'autoroute اللي حدا الدرك الملكي كيف ما شفتوا معايا، داك هو الدرك الملكي. صافي كدوروا في هاد ال rond-point هذا اللي كيديكم نيشان المشروع. المشروع راه باين ومعروف تما، غتسقسيو غير على ديار تالمنصورت اللي كاينين في تالمنصورت. كيف ما كتشوفوا هنا وريتكم le site ديالهم فضاءات السعادة. عندهم بزاف ديال التخفيضات اللي غزاله، سواء في المحلات التجارية في جميع المدن. فحال مثلا هنايا الدار البيضاء محلات كانوا ب 39 مليون وشي حاجة ولاو ب 27 مليون. اكادير كذلك كانوا ب 20 مليون ولاو ب 14. فاس كانوا ب 12 مليون ولاو ب 8 ديال المليون و 4000 درهم. انا شاركت معكم هنا في هاد الهميزات اللي كاين عندهم ديال السعادة. كاين ايضا محلات تجارية في جوهره الصخيرات اللي كانوا ب 21 مليون الان ب 17 مليون. كاين عاوتاني في النواصر ديار النواصر كانوا ب 29 ولاو ب 20. راه كيعملوا بزاف ديال التخفيضات. ايضا في مارتيل بلايا مارتيل كانوا ب 19 مليون ولاو ب 13 مليون. والعديد من التخفيضات لو في الاراضي في les appartements، زعما في المشاريع ديال السكن الاقتصادي وايضا في السكن المتوسط. ان شاء الله غادي نشارك معكم ايضا سكن متوسط في المدن الاخرى اللي بتخفيضات. déjà شاركت معكم التخفيض ديال الشقق ديالهم ب 16 مليون، تلقاهم في قناتي. كاين بزاف ديال المشاريع في قناتي، غير دخلوا شوفوا البروجيات. ان شاء الله ديما غادي نحط لكم الجديد، وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والاشتراك. هنا كيف ما شفتوا معايا الرقم ديالهم اللي بغيت تواصل معاهم اللي déjà خليته لكم في الشاشة كيف ما كتشوفوا. الرقم ديالهم اللي هو 05 22 97 97 97. وتواصلوا معاهم، الله يسخر لكم الامور. اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها له، واللي كيتمنى يشري الدار ديالو يا ربي تفرحو وتحقق له الحلم ديالو. وصافي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم ووصلت لكم المعلومة كما يجب. ترقبوا المزيد من العروض ان شاء الله في قناتي. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، وشكرا لكم بزاف. الله يحفظكم وينجيكم يا رب. الى الفيديو القادم ان شاء الله.